وسهلا فيكن بقناتنا. اليوم رح نقدم لكم صينية لحمة بالفرن ولا أروع. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير: كيلو لحمة، نص ملعقة صغيرة فلفل أسود، نص ملعقة صغيرة 7 بهارات، ربع ملعقة صغيرة كمون، نص ملعقة صغيرة أوريغانو، ملح، 3 فصوص توم، تلت كوب عصير حامض، كوب عصير ليمون، 3 بصلات، 3 حبات بندورة، حبة فليفلة. منزيد على اللحمة الثوم المهروس، الملح، الفلفل الأسود، 7 بهارات، الأوريغانو، الكمون، وعصير الحامض، عصير الليمون. منخلطهم كتير منيح ومنحطهم بالبراد على الأقل ساعتين. بهيدا الوقت منبلش بتقطيع البصل بالشكل اللي مبين معنا بالفيديو. وهيك البصلات صاروا جاهزين معنا. هلأ منبلش نقطع الفليفلة بالشكل اللي مبين معنا بالفيديو. وهيك صارت الفليفلة جاهزة معنا. هلأ منبلش نقطع البندورة بالشكل اللي مبين معنا بالفيديو. وهيك صارت البندورة جاهزة معنا. بعد ساعتين منطلع اللحمة ومنصفيها ومنحطها بصينية ومنحط معها زيت زيتون. ومنزيد فوقها البصل والفليفلة والبندورة. ومنرش عليهم شوية ملح وشوية بهار أسود. ومنغطيها كتير منيح بورق الزبدة وورق الألمنيوم السانيتا. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل جديد. المكونات كلها بتلاقوها بصندوق الوصف. منحطها بفرن محمينه قبل على درجة حرارة بين 160 و 180. أنا أخدت معي حوالي الساعة. وآخر 10 دقايق منشيل ورق الألمنيوم ورق الزبدة. وهيك صينية اللحمة بالفرن صارت جاهزة معنا. ألف صحة.